السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد من قناتنا وقناتكم بايوميديكال تابلتس. النهاردة بإذن الله هنكمل الجزء الثاني من شرح جهاز التنفس الصناعي، وهنتكلم في الفيديو ده عن النقط دي. أول حاجة الطرق اللي بنوصل بيها أكسجين لمريض. تاني حاجة هنتكلم عن بعض مكونات جهاز التنفس الصناعي زي نظام تنفس المريض وواجهة الجهاز. هنتكلم في نظام تنفس المريض عن ازاي نوصل الجهاز، وهنتكلم عن الهوموديفاير، وهنتكلم في واجهة الجهاز عن شوية مفاهيم مهمة قبل ما ندخل في الفنتيليشن مودز. فياريت لو ما كنتش شفت الفيديو الأول ياريت تشوفه وترجع تكمل الفيديو ده. جهاز التنفس الصناعي ما هو إلا آلة مصممة لتوفير تهوية ميكانيكية عن طريق الهواء لداخل وخارج الرئتين، بهدف توصيل الهواء ده لمريض غير قادر على التنفس أو بيتنفس بصعوبة. بمعنى تاني هو الجهاز المسؤول عن التنفس، يعني إمداد الجسم بالأكسجين والتخلص من ثاني أكسيد الكربون. زي ما قلنا في الفيديو اللي فات عندنا نوعين للميكانيكال فنتيليشن. النوع الأول هو النيجاتيف اير بريشر، وده اللي مش هتشوفه في سوق العمل نهائي وعرفنا عيوبه. النوع التاني هو البوزيتيف اير بريشر، وده موضوع فيديو النهاردة. الصراحة كنت محتار أبدأ منين عشان ما ندخلش في الجانب الطبي ونكتفي بالمعلومات اللي تكفينا كمهندسين أو فنيين أجهزة طبية، لكن في النهاية استقريت إن أبدأ من عند المريض، لأنه باختصار هو غايتنا والمستفيد الأول والأخير. فيلا بينا، بسم الله. مبدئيا احنا عشان ندخل أكسجين لمريض عندنا طريقتين، انفيزيف ونون انفيزيف. الانفيزيف يعني اختراقي، والنون انفيزيف يعني غير اختراقي. يعني عندنا مريض بيحتاج تدخل جراحي ومريض لا. الانفيزيف الاختراقي او الجراحي هنركب له اندوتراكيال تيوب اللي هي الانبوبة الحنجرية، او تراكوستومي اللي هي الشق الحنجري، والجهاز هنا هو اللي بيكمل. والنون انفيزيف اللي هي الغير جراحي او غير اختراقي، مش بيحتاج غير ماسك على الفم والانف، يتوصلوا بقى على تانك او اي مصدر اكسجين، والمريض يقوم بالباقي، يعني يعمل شهيق وزفير من خلال الماسك، او نوصل الماسك ده على فنتليتور في مود السباب والبايباب اللي هنتكلم عليهم لما نشرح المودات. طبعا احنا بنقول الكلام ده عشان لما تسمعه في العناية تبقى فاهم الدنيا ماشية ازاي. تمام. نيجي بقى للجد. الجهاز عشان نفهمه كويس هنقسمه لثلاث أجزاء. أول حاجة واجهة الجهاز اللي هي انترفيس يوزر أو يوزر انترفيس، ودي اللي بيبقى فيها المودات وبيانات المريض والإشارات والإنذارات. تاني حاجة وحدة المريض أو بيشنت يونت، ودي اللي بيحصل فيها مزج أو خلط للغازات، وبيبقى فيها برضو الباور سبلاي والباتريز أو البطاريات. تالت حاجة نظام تنفس المريض اللي هي البريسنج سيركت، وده بيتكون من الوصلات والمرطب والفلاتر. نبدأ بتوصيل الجهاز ذات نفسه. هنوصل مخارج الهواء والأكسجين اللي هم دول. الاير هوز اللي جايالي من مصدر الهواء هنوصلها في الاير إلت اللي هي مكان الهواء أو فتحة الهواء في جهاز الفنتليتور. والأكسجين هوز اللي جايالي من مصدر الأكسجين هدخلها في الأكسجين إلت اللي هي فتحة الأكسجين في جهاز الفنتليتور. وهنوصل الباور كيبل للجهاز في سوكت الكهرباء ونعمل تيرن اون تشغيل. وهنلاقي دايما في أغلب أجهزة التنفس الصناعي إن زر الباور اون واوف ده متأمن عليه جدا، يعني هتلاقيه في مكان صعب الوصول إليه أو عليه كفر عشان محدش يطفي الجهاز بالغلط من الزوار، مثلا زي الأطفال وهم بيلعبوا، ودي بتبقى ميزة مهمة جدا لبعض الأجهزة. نيجي بقى لتوصيل السيركت. هنلاقي في جهاز الفنت مخرجين، واحد انسبيريشن شهيق وواحد اكسبيريشن زفير. هنوصل وصلة من مخرج الشهيق للمرطب، يعني هاخد وصلة من مخرج الانسبيريشن للمرطب، ووصلة تانية من المرطب للقطعة اللي على شكل واي. الوصلة اللي بعد كده من مخرج الزفير وصلة اللي هو الاكسبيريشن مباشرة على القطعة اللي على شكل واي. وقبل القطعة اللي على شكل واي دي في الوصلتين هنحط حاجة اسمها ووتر تراب عشان أجمع فيها المياه اللي بتتكثف عن طريق البخار في الوصلات. تمام.
طيب ايه المرطب ده؟ في الوضع الطبيعي لما نتنفس بيدخل الهواء عن طريق الأنف فياخد درجة حرارة الجسم ويترطب. طب بيترطب ازاي؟ عن طريق نسيج ضام في الأنف. النسيج ده فيه نظام أوعية دموية وغني بالأوردة الصغيرة جدا والرقيقة. النظام ده هو المسؤول عن تدفئة وترطيب الهواء بحيث إنه يوصل لنقطة بيكون فيها درجة حرارته 37 ونسبة الرطوبة 100%. لكن بعد ما نعمل تراكوستومي للمريض بنلغي المرحلة دي، فكان لازمنا جهاز يشتغل الشغلانة دي اللي هو الهومديفاير. والجهاز ده فكرته ببساطة إنه بيسخن مية مقطرة اللي بتتبخر فترطب الهواء اللي داخل المريض وتوصله لدرجة حرارة الجسم 37، كما لو إن الهواء ده خد مجراه الطبيعي. وهنا لازم كلنا نقول الحمد لله على نعم ربنا. كله على الله، الحمد لله. النبي حكونه قلقانين. طيب لو ما عملناش الكلام ده كده احنا بنعمل حاجة اسمها لود اكتر على الجهاز التنفسي، يعني بزود الحمل عليه وهنسبب ضرر للرئة وهنكون افرازات وهيحصل سعال. وبيعتقد ان استنشاق الهواء البارد اثناء اداء التمارين ده بيسبب الربو، عشان كده لازم الهواء اللي داخل الرئة يعادل درجة حرارة الجسم. طيب المرطب ده بيتكون من ايه؟ هنلاقيه بيتكون من الشامبر اللي هي الغرفة اللي بنسمح فيها للغاز بإنه ياخد درجة الحرارة ونسبة الرطوبة اللي أنا بتحكم فيهم. وهنلاقي التمبريتشر فلو بروب، ده سنسور بيقيس لدرجة الحرارة في الوصلات ومعدل تدفق الهواء كمان، وأوقات كتيرة هتلاقيه بيقيس حرارة بس. وهنلاقي عندنا الاير واي بروب، ده سنسور بيقيس لدرجة حرارة الغاز عند آخر النقطة قبل القطعة اللي شكل حرف واي، يعني قبل البيشن. بعد كده هلاقي الشامبر بروب، ده سنسور بيقيس لدرجة الحرارة خارج المرطب. تمام. هنلاقي بعد كده حاجة اسمها البي سي بي اللي هي البرينتد سيركت بورد، دي البوردة اللي بتتحكم في الكلام ده كله. طبعا ممكن تلاقي مكونات اكتر او اقل من كده نظرا لاختلاف الشركات، ولكن احنا قلنا الثوابت او المكونات المهمة اللي هتقابلك في اغلب الاجهزة. كده يبقى انا عرفت ازاي اوصل السيركت وعرفت مكونات المرطب ووظيفته. نيجي بقى لواجهة الجهاز، وقبل ما ندخل الجزء ده لازم نفهم شوية مفاهيم هتسهل علينا الجزء الجاي اللي هنتكلم فيه عن الموديل. لازم تعرف المسميات دي باختصاراتها عشان تقدر تتعامل مع الجهاز وتفهم المودات بصورة أفضل. أول حاجة هتقابلك ال RR اللي هي ال Respiratory Rate، ده عدد مرات التنفس في الدقيقة الواحدة. هتلاقي حاجة عندك اسمها Tidal Volume اللي هو ال VT، ده بيسموه كمية الهواء اللي بتدخل أو تخرج من وإلى الرئة في النفس الواحد. طب لو كانت بتدخل في مرحلة الانسبيريشن هنسميه ال VTI اللي هو كمية الهواء اللي بتدخل الرئة لكل نفس في حالة الانسبيريشن. طيب لو كان بقى في حالة الاكسبيريشن اللي هو كمية الهواء اللي بيخرج من الرئة لكل نفس هنسميه ال VTE. بعد كده هنلاقي ال MV أو ال Minute Ventilation، دي كمية الهواء اللي دخلت وخرجت من الرئة في الدقيقة الواحدة، اللي هي حاصل ضرب ال RR في ال Tidal Volume. تمام، اللي هو معدل النفس في كمية الهواء يطلع لنا ال MV. بعد كده هنلاقي الفلو ريت، ده معدل تدفق الهواء اللي داخل الرئة. بعد كده هنلاقي ال TI اللي هو Inspiratory Time، وال TE ال Expiratory Time اللي هو زمن الشهيق والزفير. بعد كده هنلاقي ال Inspiration to Expiration Ratio اللي هم بيختصروها في ال I to E، ده النسبة من وقت الشهيق لوقت الزفير. هنلاقي بعد كده حاجة اسمها البيب والبيب. البيب هو البيك انسبيراتوري بريشر، الضغط اللازم لدخول كمية من الهواء للرئة. طب والبيب بيسموه البوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر، ده الضغط الإيجابي الناتج عن كمية الهواء اللي بتتبقى في الرئة بعد عملية الزفير. طب ليه الهواء ده بيتبقى في الرئة؟ عشان الحويصلات الهوائية ما تلزقش في بعضها. بعد كده هنلاقي حاجة اسمها ال FiO2، ده الفراكشن اوف انسبيرد اوكسجين اللي هو نسبة الأكسجين اللي بتدخل الرئة مع كل نفس. نيجي للجزء الخاص بواجهة الجهاز اللي هو يوزر انترفيس، واللي هلاقي فيها شوية باراميتر وشوية بيشنت داتا وألارمز
والفنتيليشن مود، وده اللي احنا محتاجين نتكلم عنه. المودز باختصار في الفنتيليشن عشان نفهمها هي آلية عمل الجهاز على كل مريض. يعني ايه؟ يعني كل مريض بتختلف المشكلة اللي عنده عن التاني، فأنا بناء على النقطة دي اللي فيها عجز دي أقدر أختار المود اللي يناسب كل مريض، بحيث إن أنا أساعده وأراقبه في نفس الوقت، لأن بعض الأحيان بنبقى محتاجين نحفز الجهاز التنفسي إنه يشتغل بصورة الطبيعية عشان المريض ما يطولش على الجهاز. فكل مريض له تشخيصه وله المود الأنسب ليه. هنحاول نقولهم بشكل مختصر عشان نفهمهم وفي نفس الوقت ما نبقاش دخلنا في جزء ما يخصناش. عامة احنا هنلاقي 8 مودات. هنقسم المودات دي لجزئين، 2 الجزء اللي اسمه فوليوم سايكل اللي هي التهوية بالحجم، والجزء ده بيبقى التايدال فوليوم ثابت اللي هو ايه قلنا اللي هو كمية الهواء اللي هتدخل الرئة مع كل نفس، والبيب هو اللي هيتغير، البريشر هو اللي هيتغير، الضغط اللازم عشان كمية الهواء دي تدخل الرئة هو اللي انا هلعب عليه او هغيره، لكن الفوليوم او تايدال فوليوم ثابت. والمودين دولت في الفوليوم سايكل هما ال ACV وال SIMV. في البريشر سايكل اللي هي التهوية بالضغط اللي هو الجزء التاني هنلاقي 6 مودات. طب ايه اللي بيحصل فيهم؟ الجزء ده هيبقى العكس بقى، بنثبت البيب اللي هو الضغط ونغير التايدال فوليوم، وهم ايه بقى؟ البي سي في والبي اس في والسباب والبايباب والهاي فريكوانسي والاي بي ار في. تمام. اول مود عندنا هو الاي سي في Assisted Control Ventilation. المريض هنا بيقدر يبدأ النفس لكن ما بيقدرش يكمل، فالجهاز بيكمل عادي مكانه. تمام. طيب في حالة ان المريض لما بدأش النفس الجهاز بيتحكم في الوقت ده وبيبدأ هو النفس. ده اول مود اللي هو الاي سي في. تاني مود الاس اي ام في اللي هو Synchronized Intermittent Mandatory Ventilation. هنا المريض بياخد نفسه عادي طول الوقت بشكل طبيعي، لكن لو المريض في وقت ما مخدش نفسه الفنت هنا بيراقبه ويديله النفس هو. تمام كده يبقى احنا خلصنا الفوليوم سايكل اللي هما المودين بتوع الاي سي في والاس اي ام في. ندخل بقى في البريشر سايكل اللي فيهم 6 مودات. هنبداهم بالبي سي في اللي هو البريشر كنترول فنتيليشن. هنا الجهاز بيدي النفس للمريض بناء على الضغط اللي انا محدده، واول ما يوصل الجهاز للضغط ده الجهاز بينهي النفس تلقائي، وده بيخلي وقت الشهيق اكبر من وقت الزفير. المود اللي بعد كده البي اس في اللي هو البريشر سبورت فنتيليشن. من كلمة سبورت هنا بقى الجهاز بيدي النفس للمريض لغاية ما المريض يعمل شهيق كامل تحت ضغط انا محدده، لكن المريض هنا هو اللي بينهي النفس مش الجهاز زي ما كان بيحصل في المود اللي فات اللي هو البي سي في. هنلاقي بعد كده مودين السباب والبايباب اللي هم قريبين من بعض جدا. السباب الكونتينوس بوزيتيف اير واي بريشر، من معناه ان انا بعمل ضغط ايجابي مستمر في حالة الشهيق والزفير، والمود ده انا بوصله بطريقتين، الانفيزيف والنون انفيزيف اللي اتكلمنا عليه. طيب البايباب بيسموه الباي فيزيك او باي ليفل بوزيتيف اير واي بريشر. ده مبدئيا مود مش بيحتاج تدخل جراحي، يعني انا بيتوصل بطريقة واحدة بس اللي هي النون انفيزيف، والفرق بينه وبين السباب ان انا بقدر اتحكم في الضغط في حالة الشهيق وفي حالة الزفير. عشان كده هنلاقي حاجة اسمها الاي باب اللي هو ضغط الانسبيراتوري الشهيق، والاي باب ضغط الاكسبيراتوري الزفير. المود اللي بعد كده الهاي فريكوانسي اوسيليشن فنتيليشن اللي هو ال HFOV، والمود ده باختصار هو بيوفر تهوية عالية التردد من خلال تايدال فوليوم قليل بمعدل سريع على شكل ذبذبات. الذبذبات دي هي اللي بتعمل ضغط على مجرى الهواء، فالمود ده فائدته ان هو بيحسن من تبادل الغازات في الرئة، ومش هتلاقيه في معظم الأجهزة، يعني أغلب الأجهزة مش هتلاقي فيها المود ده، لكن أوقات بتلاقيه في بعض الأجهزة وأوقات بيبقى ليه أجهزة معينة لتشغيله زي اللي قدامك ده. آخر مود هو ال ABRV Airway Pressure Release Ventilation، من اسمه Release Ventilation أو Pressure Release.
الجهاز هنا بيعمل حاجة اسمها بريشر ريليز، يعني أنا بيعمل فقد في قيمة الضغط، وده بيخلي المريض تتحسن عنده عملية التشبع بالأكسجين وخروج ثاني أكسيد الكربون. الجزء ده تقيل شوية، وعشان تفهمه لازم تسجل الكلام ده وتراجعه مرة واتنين من وقت للتاني. أنا حاولت أبسط المودات على قد ما أقدر وأختصره عشان وقت الفيديو. لغاية هنا نكون خلصنا فيديو النهاردة. بتمنى منك لو عجبك الفيديو أو المحتوى اللي بنقدمه تدعمنا باشتراكك في القناة، وتثبت إعجابك ده بلايك للفيديو، وتستغل الكومنت في إنك تدعمنا أو تشجعنا بكلمة حلوة، أو تسألنا في أي حاجة تخص موضوع الفيديو وهنرد عليك. الحاجات البسيطة دي بتفرق معانا جدا وبتشجعنا نقدم محتوى أحسن وأحسن. أتمنى أكون ضفت شيء ولو بسيط ليك. أشوفك على خير.